السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ترحب بكم مره اخرى في القناه، وترحب بالناس جداد لاول مره تلتحقوا بالعائله ديالنا. تنقول لكم مرحبا والف مرحبا، نورتوني وشرفتوني في القناه. ما تنسوش انكم تضغطوا على الزر الاحمر اسفل الفيديو ابوني او سبسكرايب او اشتراك. كذلك ما تنسوش انكم تفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بكل جديد الوصفات. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي تتبيض البشره من اول استعمال، وكتصفي البشره، كتحيد الكلفه البنات والتصبغات. الا عندك يعني اللون ديال البشره ديالك ما موحدش، فهاد الوصفه تتوحد لك اللون ديال البشره وتعطيك النضاره للبشره ديالك فقط بمكونات بسيطه غير من المطبخ. غادي نشارك معكم ان شاء الله هاد الوصفه. ما تنسوليش الزوينات ديالي من اللايكات ديالكم الفيديو هكا باش تدعموني وتشجعوني نبقى نحط لكم ان شاء الله المزيد من الوصفات المجربه والاكيد اكيد ناجحه 100%. فاول حاجه غادي نحتاجوا للطماطم كيف ما كتشوفوا معايا. تتغسلوها من طبيعه الحال، وغادي ناخذوا غير النصف كيف ما كتشوفوا معايا. كتاخذوا غير داك العصير ديال الطماطم، كتاخذوا واحد صفايه وكتصفيه بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا في البنات في الفيديو. بالنسبه للطماطم البنات راها زوينه بزاف للبشره، هي غنيه بالمضادات ديال الاكسده، غنيه بالفيتامينات اللي تتعالج لنا جميع مشاكل البشره البنات، خصوصا البشره الدهنيه. هي كتشد البشره، كتقلص المسامات، ايضا تتحيد لنا الرؤوس السوداء. وحاجه اخرى البنات اللي زوينه في الطماطم هي انها تتحيد الحبوب اللي في البشره. يعني الحبوب، الا عندك الحبوب في البشره ديالك فالطماطم تتقضي على الحبوب بصفه نهائيه. ايضا تتحد لك من دوك الزيوت اللي كيكونوا زائده، لا سيما كيف ما قلت لكم في البشره الدهنيه اللي عندها واحد افرازات كثيره للدهون. فالطماطم تتقلل لك من الافرازات ديال الدهون، وكتعطيك واحد واحد الاشراقه للبشره ديالك. من بعد ما صفيت الطماطم كيف ما شفتوا معايا البنات، ناخذ غير داك الماء ديالها. ودابا غادي نحتاجوا الكركم البنات، الكركم المطحون على اليد. غادي نحتاجوا واحد ملعقه صغيره، وكتبقى الكميه على حسب واش غديري غير البشره ديالك اولا غديري العنق والرقبه. الا عندكم تصبغات ايضا في الجسم فهاد الوصفه غادي تصفي لكم ايضا الجسم ديالكم، خصوصا العنق والرقبه كيكونوا فيها تصبغات. ايضا يعني اليدين، الرجلين، يعني الدرعوات، المرفقين، اي بلاصه عندك فيها تصبغات شديده، عندك فيها مثلا بقع داكنه، عندك كلف ديال الحمل والولاده، كلف يعني قديم، هاد الوصفه ان شاء الله غتعطيكم نتيجه زوينه. فكيف ما شفتوا معايا كدير واحد الكميه ديال الكركم وكتضيفوا عليه العصير ديال الطماطم وتتخلطوا مزيان حتى كتحصلوا على واحد القوام اللي مندمج مزيان كيف ما كتشوفوا معايا البنات في الفيديو بهذا الشكل هذا. تحصلت على هذا الخليط هذا. بالنسبه لهذه الوصفه البنات راه غتعطيكم واحد النتيجه اللي زوينه بزاف، ومن اول استعمال غتلاحظوا الفرق. لكن الا داومتوا عليها البنات راها غتصفي لكم البشره ديالكم، وما كتخليش تصبغات، ما كتخليش الاسمرار ديال اشعه الشمس، كتصفي وكتبيض لك البشره ديالك. عندي المكون الثالث هنا هو الحليب نيدو او الحليب بودره. الدور ديالو في هذه الوصفه هو انه كيبيض البشره ايضا، وكذلك تيرطب لنا البشره، وغني بزاف ديال الفيتامينات، غني بزاف ديال الفوائد اللي تعطينا البشره ديالنا النضاره، وكتعطينا واحد التفتيح البنات قوي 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 جدا من الاستعمال الاول. غادي نستعمل البنات كيف ما كتشوفوا معايا واحد نصف ملعقه ديال حليب نيدو او حليب بودره بهذا الشكل هذا. يستحسن البنات في هذه الوصفه ديروا الحليب البودره، ما ديروش الحليب سائل، يستحسن لانه كيعطينا واحد النتيجه زوينه بزاف. غنخلطوا جميع المكونات بهذا الشكل هذا حتى كنتحصلوا على قوام كريمي نوعا ما، يعني قريب لواحد القوام اللي يكون كريمي كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. فهاد الوصفه هذه غتخليوها البنات واحد 10 دقائق، يعني كتغطيوها ومن بعد ما تخلطوها تخليوها واحد 10 دقائق، يعني كتغطيوها وتخليوها باش كتطلق مزيان ودوك المكونات كلهم كيندمجوا مع بعضياتهم وكيطلقوا في بعضياتهم عاد باش كتقومي بتطبيقها على البشره.
المهم البنات تخلطوا الوصفه مزيان، هانتوما كي كتشوفوا معايا مزيان مزيان حتى كتخلط لكم وكتندمج لكم جميع المكونات. بالنسبه لكيفيه استعمال الوصفه على البشره، فكتطبقيها على البشره ديالك تكون نظيفه. تديري هذا الماسك على البشره ديالك، كتخليه لمده ديال 15 دقيقه البنات، يعني من 10 دقائق ل 15 دقيقه، وكتغسلي البشره ديالك من احسن بالماء بارد. هذه العمليه هذه كتقومي بها 3 المرات في الاسبوع او مرتين في الاسبوع، يعني الا ما عندكش الوقت. لكن الا عندك الوقت غديريها 3 المرات في الاسبوع، وان شاء الله غتعطيك نتيجه زوينه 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 بزاف. فهي كتفتح البشره بزاف بزاف، كتبيض البشره، ايضا تتحيد لك التصبغات لي طاش. ممكن ديريها حتى الرجلين ديالك، اليدين، اي منطقه عندك فيها تصبغات، عندك فيها الكحوليه، اللون ديالها ماشي كله يعني فحال ما موحدش، غتستعملي ان شاء الله هذه الوصفه. كتعطي يعني واحد النتيجه زوينه. بالنسبه للبنات الكركم او الخرقوم، العرق اللي كيكون مطحون على اليد البنات كيف ما كنقول لكم دائما، لانه هو تطحني على اليد ديالك، يعني كتشريه عويدات الخرقوم، يعني كتشريه يابس وتديه للسيد اللي كيطحن العطريه، يطحنها لك في الماكينه اللي تطحن فيها العطريه، لكن ينظفها من قبل، او لا يطحنها لك في الماكينه كيطحن فيها الكركم ديال التجميل. فبقيت تستعملي ان شاء الله البشره ديالك. الكركم تيكون يعني 100%، ما كيكونش مخلط بشي حاجه اخرى، ما كيكونش دايز في لاباراي ديال العطريه اللي دايزين فيها جميع انواع يعني ديال التوابل، فما كيكونش داك الكركم 100%، فكيكون مخلط معاه بزاف د الحوايج. بالنسبه للكركم اللي كتطحني على اليد ديالك وكيكون 100% بير، فهو كيعطيك نتيجه زوينه في تبييض البشره، وخصوصا في ازاله الكلف. مهما كان فيك الكلف قديم وخا يكون ديال سنوات، تبعي ان شاء الله هذه الوصفه تعطيك نتيجه زوينه. يعني الكركم تيحيد التصبغات، تيحيد لي طاش، تيعطيك واحد التفتيح للبشره ديالك بزاف بزاف. اي حاجه عندك في البشره ديالك تبعي لها هذه الوصفه، راه ما تتبقاش نهائيا البنات. المهم غير الوصفات البنات الطبيعيه كيبغيو المداومه، لان ضروري خاصك تتبعي الوصفه باش تعطيك نتيجه. المهم الزوينات ديالي ما تنسونيش من اللايكات ديالكم هكا باش تدعموني وتشجعوني، نبقى نحط لكم ان شاء الله المزيد من الفيديوهات والمزيد من الوصفات، وبارطاجيو الوصفه مع الصديقات ديالكم في الواتساب وايضا في الماسنجر، هكا باش كلشي يستافد من الوصفه. نكون ساليت الفيديو ديال اليوم، تنشكركم بزاف بزاف على المتابعه، وغنتلاقاو ان شاء الله مع وصفات جديده عما قريب مع فيديو جديد، وتهلاو ليا في راسكم وفي امان الله.